وقع منذ قليل حادث تصادم قطارين أمام الكوبري الجديد بمدينة الزقازيق في محافظة الشرقية، وتم الدفع ب20 سيارة إسعاف. البداية كانت بتلقي الأجهزة الأمنية بمديرية أمن الشرقية اختار أن يفيد بورود بلاغا بتصادم قطارين أمام الكوبري الجديد بنطاق اسم ثاني الزقازيق، وانتقلت الأجهزة الأمنية وقوات الأمن إلى موقع البلاغ، وتستمر الأجهزة المختصة في التحقيق للكشف عن ملابسات الحادث وتحديد أسبابه، وسط جهود مكثفة لتأمين الموقع والتأكد من عدم وجود أي تهديد إضافي لحركة القطارات. وأكد الفريق كامل الوزير نائب رئيس مجلس الوزراء ورئيس الصناعة والنقل أنه كلف رئيس هيئة السكة الحديد المهندس محمد عامر ونواب الوزير بالتواجد في موقع حادث تصادم قطار الشرقية. وأضاف كامل الوزير أنه جاري معرفة أسباب وتفاصيل الحادث وسيتم الإعلان عنها، مؤكدا أنه يتابع بشكل دائم كل ما يتعلق بالحادث. ولحد هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساش تشترك في زر الجرس وتعمل لايك للفيديو ليصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.